Orthographe. L'accord du verbe avec le groupe nominal sujet GNS. الاتفاق ما بين الفعل والفاعل المجموعة الاسمية الفاعل. J'observe et je découvre. شوفوا الأمثلة. Le jardinier range sa pelle et son râteau dans la cabane. البستاني يجمع يرتب sa pelle البالة ديالو et son râteau. الراتو هو داك اللي كيجمعوا به الربيع من الأرض اللي كيكون داير بحال الفورشيط وعنده العصا ديالو. dans la cabane كيديرهم في الكوخ يعني كيجمعهم وكيحطهم في الكوخ ديالو. Les oiseaux العصافير venaient tous les matins dans mon jardin. عصافير كيجيو كل صباح الحديقة ديالي. L'abeille النحلة la fourmi النملة et la mouche الدبانة sont des insectes. هما حشرات. Rachid prend sa voiture, se dirige vers l'association et accueille les volontaires. رشيد كياخد السيارة ديالو وكيتوجه للجمعية vers l'association المقر ديال الجمعية et accueille ويستقبل المتطوعين les volontaires ولا les bénévoles. Dans la forêt في الغابة vivent كيعيشوا beaucoup d'animaux بزاف ديال الحيوانات. Respecter l'environnement أنك تحترم البيئة est un devoir هو واجب. Je manipule et je réfléchis. Observe les mots soulignés des phrases A, B, D, E. نشوفوا هاد الكلمات اللي مسطرين. Le jardinier, les oiseaux, l'abeille, la fourmi et la mouche. Rachid, beaucoup d'animaux. Respecter l'environnement. هادو فاش شفناهم في الدرس السابق. Les mots soulignés هما le jardinier, des oiseaux, Rachid, beaucoup d'animaux, respecter l'environnement. هنا كيطلبوا منا quelles sont leur nature et leur fonction. هذا سؤال شوية صعيب. la nature la fonction ديال لي مو راه كتعرف الجامعة في لافاك. هذا بحال كيطلب منك تعرف الفرنسية حتى الفرنسية راه بحال العربية كيما تقول هذا فعل وهذا فاعل حتى في الفرنسية راه كاين. هنا ناخذوا حاجة بحاجة باش توضح لكم الأمر. مثلا لو جارديني لا ناتير الطبيعة ديالو. شنو الطبيعة ديال هاد لو جارديني؟ هاد الجروب دو مو لو جارديني سي ان جروب دو مو مجموعة ديال الكلمات. لو سي ان ديتيرمينون محدد. جارديني هو اسم سي ان نون. لا ناتور اللي خصكم تاخذوا في بالكم هو لا ناتور ديال هاد الجروب نوميرا ما كتبدلش. مثلا لو غتلقاه ديما سميتو الطبيعة ديالو سي ان ديتيرمينون. جارديني غتلقاه ديما نون ما تلقاش مبدل. اذا لا ناتور ما كتبدلش ديال الحاجه. شنو اللي كيتبدل؟ لا فونكسيون الدور ديالها في الجمله. لا فونكسيون هنايا هو سوجي هو فاعل. مثلا نعطيكم مثال حيت هذا الشيء صعيب باش تفهموه في هذا السن هذا لان كيتقرا في الجامعه. نعطيكم مثلا اكل محمد الخبز. محمد شنو هي لا ناتور ديالو؟ هو اسم شخص اسم عالم. هذه الطبيعة ديالو ديما غتلقى محمد هو اسم عالم. وشنو الدور ديالو في هذه الجملة؟ أكل محمد الخبز هو فاعل. محمد هو الفاعل هو الشخص اللي كلا الخبز. كلمة قلنا مثلا استقبل المدير محمدا. محمد ما بقاش فاعل ولكن بقى ديما اسم عالم. لا ناتور ديالو الطبيعة ديالو c'est un nom propre ولكن دابا شنو الدور ديالو؟ ولا ان كومبليمون ولا مفعول به. ماذا استقبل المدير؟ استقبل محمدا. اذا لا فونكسيون الدور في الجمله ممكن يتغير ولكن لا ناتور الطبيعه ديال ديك الكلمه راه ما كتغيرش. الطبيعه ديالها ما كتغيرش ولكن الدور ديالها كيتغير بطبيعه الحال. اذا الموصوليني هو لو جاردينيي. لا ناتور ديالو سي ان ديتيرمينون بلس نون. لا فونكسيون ديالو هو سوجي هو الفاعل في الجمله. Des oiseaux, la nature. Déterminant déterminant plus nom. Les oiseaux. La fonction sujet, كذلك فاعل. Rachid, la nature ديالو c'est un nom propre.
نون بروبر فونكسيون ديالو سوجي. لي نون بروبر ديما كتلقاهم ماجيسكيل واخا يكون في وسط الجمله كتلقاه ماجيسكيل. هو الاسماء الشخصيه ولا الاسماء ديال العائليه ولا اسماء المدن ولا اسماء الدول هذوك كيتسموا لي نون بروبر. لي نون كومان هو مثلا قلتي شجره هو اسم مشترك بين جميع الاشجار كنسميهم شجره، ولكن نون بروبر يعني خاص بداك الشخص خاص بديك المدينه. لا فونكسيون ديالو رشيد هنا سوجي فاعل. beaucoup d'animaux la nature c'est un groupe de mots la fonction كذلك sujet. respecter l'environnement هذا la nature ديالو هو بادئ بفعل كنسميو la nature ديالو infinitif c'est un verbe à l'infinitif فعل في الاصل ديالو باقي ما مصرفش زائد non l'environnement la fonction ديالو هو sujet. sujet ولا تقول un groupe nominal sujet. observe ثانيا les mots en couleur quelle est leur nature. نرجعوا les mots en couleur اللي كاينه في المثال كاينه range venez sont prend se dirige accueille vive. شنو كيتسميو هادو ce sont des verbes هادو افعال. dans la phrase B le gène S est-il au pluriel ou au singulier. في الجمله B واش هذاك جروب نومينال سوجي واش في الجمع ولا في المفرد. نمشيو للفراز B نشوفو des oiseaux اذا في الجمع. le groupe nominal sujet est au pluriel. اش كيقول لك et le verbe فاش le verbe est également au pluriel. نشوفو نتاكدوا des oiseaux venez. لاحظنا في الدرس اللي فات ديال l'imparfait terminaison ديال il avec s هي aient des oiseaux هذيك ممكن تعوضها il avec s. اذا الا كان هذا جمع حتى الفعل كيكون في الجمع. غنقولوش العصافير ذهب العصافير ذهبوا لا طاروا ما نقولش العصافير طار يعني الجروب نومينال سوجي كيتبع لو فيرب كيتبع الجروب نومينال سوجي. كان جمع راه كيتبعو انه حتى هو يكون جمع. دون لا فراز اف نشوفوها respecter l'environnement est un devoir. quelle est la nature des mots soulignés. la nature هنا هو l'infinitif un verbe à l'infinitif plus non فايت شفناها. ندوزو القاعده je retiens le verbe s'accorde en genre et en nombre avec son sujet. الفعل بطبيعة الحال يتفق في النوع وفي العدد مع الفاعل. فهمت؟ وهذا كيتضح مجموعة من الأمور. لو جين اس جروب نومينال سوجي. حنا مبغيناش نطولوا في هذا الأمر هذا باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف لأن فايت ناقشناهم في دروس أخرى خصكم ترجعوا ليها. Le gène S, groupe nominal sujet, peut être un nom propre, ممكن يكون un nom propre بحال رشيد غابة مكناس خالد. un nom commun مثلا un arbre un stylo un cahier اسم مشترك. un groupe de noms مجموعة ديال الأسماء مثلا le jardinier مثلا beaucoup d'animaux. un pronom مثلا il je tu. un infinitif مثلا هو اللي شفناه respecter l'environnement ou toute une proposition ou la proposition بطبيعة الحال. le groupe nominal sujet est généralement في العموم placé avant le verbe كيكون ديما الفاعل في الغالب كيكون قبل الفعل. فهمت؟ ديما نشوف الأمثلة لي جاردينيا هو قبل الفعل لي زوازو قبل الفعل هادو قبل الفعل قبل الفعل. تاني ها هو قبل الفعل هذا النيت. لاسوسياسيون هي قبل الفعل. respecter l'environnement هي بالفعل. هذه الأمور الفعل يعني حالات خاصة اللي كيكون فيهم الفاعل بعد الفعل. إذا خصنا ننتبهوا لمعنى الجملة باش نقدروا نحلوا. مثلا دون لا فوري فيف بوكو دانيمو. كاين اللي ما عارفش يمشي ديريكت يسطر على جروب نومينال سوجي يمشي يسطر على هذا. ولكن لا خصك تفهم معنى الجملة. في الغابة تعيش العديد من الحيوانات. إذا الفاعل شكون هو اللي كيعيش؟ هما العديد من الحيوانات ماشي الغابة. إذا ديما خصنا نشوفوا المعنى باش كيتحطوا بعض المرات دي كيسيون بياج خصك تنتبه ليها. إذا كما قلنا نرجعوا le groupe nominal est généralement placé avant le verbe mais il peut également être placé après le verbe. ممكن يكون في حالات خاصة بعد الفعل. الفاعل يجي بعد الفعل. مثلا dans la rue passe beaucoup de gens. في الشارع ولا في الطريق باس كيدوزو بزاف ديال الناس. إذا شكون اللي كيدوز باس beaucoup de gens. بحال في العربيه كذلك مثلا قلنا اكل في اللغه العربيه كاين الفعل ديما كيسبق الفاعل. بعض الحالات كيكون الفاعل سابق الفعل. مثلا اكل محمد الخبز تقدر تقول محمد اكل الخبز. هذه مساله بديهيه وعاديه.
Quand le sujet est un groupe nominal comportant un complément du nom, le verbe s'accorde avec le nom, pas avec son complément. Maintenant, le prix de ces produits est cher. ثمن هذه المنتوجات غالي. هنا هاد غالي راه تاكوردات مع لو بري مفرد، فهمت؟ ماشي جمع، ولكن ما تاكورداش مع سي برودوي، لان كون كانت سي برودوي غتاكوردا نزيدو لها اس، فهمت؟ اذا قلنا الثمن ديال هاد المنتوجات غالي، ما قلناش غاليين، ما تاكورداش مع هو هادشي المقصود في هاد الكلام هذا. Quand le sujet est un groupe nominal, ces produits, un groupe nominal, comportant un complément du nom, le complément ديال الاسم, le verbe s'accorde, الفعل كيتاكورد avec le nom, pas avec son complément. هو هذا المثال اللي شفنا ان هذا تاكورد مع لو نون. مثلا اي شير، ما قلناش سون شير، فهمت؟ ما قلناش ils sont le prix de ces produits، ما قلناش sont يعني ces produits sont chers، ما قلناش، قلنا اي شير، يعني شنو كنقصدو؟ هو غالي، le prix est cher. Les deux sujets singuliers valent un sujet pluriel. إذا كان عندك جوج الفاعلين في المفرد يساوي عندهم نفس القيمة ديال un sujet au pluriel. مثلا la banane et la pomme sont des fruits délicieux. راح هذه بنان مفرد، تفاحة مفرد، بنانة وتفاحة هما فواكه لذيذة، يعني هم فواكه لذيذة. هنا أولاد جمع، هذا مفرد ومفرد زدناهم على بعضياتهم ولاو جمع. مثلا إلا قلتي رشيد وخالد، ما نقولوش تلميذ ديال القسم السادس، نقولو تلاميذ ديال القسم السادس. إذا جوج ديال الفاعل مفرد كيوليو لنا جمع. Quand plusieurs sujets sont résumés par un seul mot, tout, rien, personne, le verbe s'accorde avec celui-ci. يعني كيتاكوردا كيتفق الفعل مع داك لو مو، مع داك الكلمه اللي عوضت. مثلا نعطيك مثال، لاحظ هذا المثال مزيان. اكزومبل، ليغوم الخضر، اللحم الحوت بواسون، et fruits فواكه، tout se trouve dans le réfrigérateur، كلهم كاينين في الثلاجه. لاحظ واحد المساله، se trouve، علاش ما درناش او ان تي هنا ديال بريزون؟ انه جمعها ليغوم ماشي شحال من حاجه، ولا se trouve ما فيهاش او ان تي. الجواب هو ان هاد se trouve كتاكوردات مع تو، لان هادو كامل بحال البدل ديالهم هو هذا عوضنا به هادشي كامل. تخيلوا معايا حيدنا هاد تو، حيدنا هاد تو، الا كانت ليغوم فيوند بواسون اي فروي se trouve غتكون او ان تي تسيف عليك. هنا ملي درنا تو عوضت تو ولات كلمه واحده ولات مفرده، اذا se trouve، فهمت؟ الكل يتواجد، بحال قلنا الخضر والفواكه والسمك الخضر واللحم والسمك والفواكه. لا خليناها ما درناش هادشو، نقولوا يتواجدون في الثلاجه، ولكن لا عوضناها بتو نقولوا الخضر واللحم والسمك والفواكه الكل يتواجد، لان شكون اللي تاكوردا مع هذا مع لو فيرب هو هادشو هادي. ركزوا مزيان. dans le réfrigérateur. ندوزو للتصديقات. Je m'entraîne. Relie chaque GNS au verbe qui convient. مثال رشيدة et moi. خاصك تعرف تعوض هاد الجروب دو مو عوضوا ليه بواحد برونون بيرسونيل سوجي. باش غتعوضوا رشيدة وانا، باش غتعوضوها بنحن ولا انتم ولا انتن، واش باش غتعوض رشيدة اي موا هي نحن، اذا غتولي هي نو واش كتبعها سوم، نو سوم ممبر دو سيت اسوسياسيون، حنا اعضاء في هاد الجمعيه. ندوزو ال شنو كيتبعها؟ ان فيرب كيسالي ب او، لان فواياج هو الوحيد اللي كيسالي فواياج بوكو، هي تسافر كثيرا، هي الوحيده اللي مناسبه لهاد ال هادي. تي بارون اي توا، الا قلنا الاهل ديالك وانت، شنو لو برونون بيرسونيل السوجي اللي كيعوضها؟ تي بارون عائلتك ولا اهلك وانت، كتعوضها فو بطبيعه الحال، فو. اذا فو اللي كيناسبها هنا كامل هو فو بوفيي، vous pouviez, tes parents et toi pouviez assister à cette manifestation.
تحضروا لهذا الاستعراض لهذه التظاهرة. garçon et fille. garçon et fille غادي نعوضوها ان برونون بيرسونيل سوجي تولي il avec s il ب s. هي هاد adhère ENT في présent كتكون في الاخر à ce projet. يعني كنخرطوا في هذا المشروع دو ريابيليتاسيون ديال الاعاده ديال التاهيل ديال الاحياء ولا ديال الجراحي ولا ديال هذا. السؤال 6 accorde les verbes entre parenthèses avec le groupe nominal sujet. تاكوردي الافعال مع الفاعل ديالهم. ces animaux كتشوفها جمع غادي نعطيك لو فيرب être اي تولي سون طبيعه الحال. devait ces animaux sont domestiques. هاد الحيوانات هما حيوانات اليفه. هنا devait le verbe devoir. nous les jeunes شنو هاد لو فيرب devoir تصرفوا مع nous devons faire beaucoup d'efforts. خاصنا حنا الشباب خاصنا واجب علينا نديرو بزاف ديال مجهودات الجمع. l'écologiste le verbe faire. l'écologiste il هو. l'écologiste fait كتولي fait. هادي في الجمع ردوها في المفرد. des recherches pour protéger l'environnement. سير ديال الابحاث باش يحمي البيئة. هنا افي بوفي نبداو بافي ونكملوها بوفي. هنا مع إيل هو لونفون مثلا افي و بوفي، ولكن لي زونفون تولي افي ا اي او ان تي ما تبقاش ا اي تي. وهنا اون غروند فولونتي اي إيل بوفي ا اي او ان تي ريسير لو طرافاي. الأطفال كانت عندهم اون غروند فولونتي عزيمة كبيرة وإرادة قوية. إيل بوفي وكانوا قادين أنهم ينجحوا في العمل ديالهم. ندوزو للتخوين. trouve les verbes qui manquent dans les phrases. وجدنا شنو هما الافعال اللي ناقصين في هذه الجمل هذه. l'enfant نقدروا نقولوا aime beaucoup sa maman. aime beaucoup sa maman. ou déteste ما يمكنش تكون كيكرهها، اذا نقولوا l'enfant aime beaucoup sa maman كيبغي بزاف امه. des bénévoles nettoient les quartiers. متطوعين كينقيو الاحياء. ces élèves et toi. ces élèves et toi باش نعوضوها pronom personnel sujet هو vous. هاد الدراري وانت يعني vous انتم. vous êtes ces élèves et toi êtes présents à la conférence. كنتو حاضرين في الندوة. beaucoup de personnes بزاف ديال الناس بزاف الاشخاص adhèrent à la même association كينخرطوا في نفس la même association نفس الجمعية. هنا écris ces phrases en mettant le GNS au pluriel. كتب هاد الجمل وتبدل الجي ان اس جروب نومينال سوجي الفاعل تردو في الجمع ما تردوش في المفرد. هنا تي مفرد انت. tu cueilles des fleurs انت كتجمع ورود. veut cueillir des fleurs. le lapin mangeait. كتلاحظوا بان الفعل راه الاساس ديال هاد الدرس هو ان الفعل كيتاكوردا مع الفاعل يعني كيمشي مع الفاعل. هنا tu cueilles vous cueillez EZ. le lapin mangeait une grande salade. هاد مونجي كتلاحظوا بان هاد او زايده غير باش ما نطقوش مونجي. مونجي. le lapin mangeait كلا واحد الخص كبير واحد الطرف ديال الخص كبير. لي لابان مونجي شنو حطوا بان مابقاش اي تي ولات اي او ان تي. je luttais pour une bonne cause. je luttais le verbe lutter هو قاوم ولا كافح ولا ناضل ولا شنو اللي بغيتو تسميوها. je luttais pour une bonne cause لواحد السبب مهم ولا لواحد الغاية نبيلة. nous luttions نحن نكافح ولا نقاوم. ce jeune a besoin d'argent. هاد الشاب محتاج الفلوس. il veut continuer ses études. خاصو يكمل باغي يكمل قرايته ses études. ces jeunes ont. فهمتوا ce jeune a ولات ont هنا ولات جمع. remplace dans les phrases suivantes. عوض في هاد الجمل التالية groupe nominal sujet entre parenthèses. هذا غتعوضو تردو للجمع. attention aux accords يعني أكون حذرا من الاتفاق ما بين الفعل والفاعل. لاحظ لا في هنا نيتوايي اي ان تي اذا خصنا نديرو لي في مابقاش لا في. فو كانت في الاصل ديالها فو ابونسي ولكن راه كاين ابونسي يعني ابونسي مع كتمشي مع تو ولات في المفرد. تو بونسي او زابر انت فكرتي في الاشجار. هنا il
إذا كانت صون هذه كانت صون ils sont marocains et fiers de l'être ولات لأن كاينة أي ولات إيلي هو مغربي وفخور أنه مغربي fier de l'être هكا نكونو كملنا.